دكتور لو سمحت. احترام سيدي. أريد أطمن عن النقيب سعيد. النقيب سعيد عنده مشاكل سمعية. أعرف. كيف صار هسه؟ الحمد لله وضعه تمام، بس بنعالج له مشكلة السمع. أقدر أشوفه؟ أكيد سيدي، تفضل بهي الغرفة. سعيد. أبو عبيدة. الحمد لله على السلامة. أبو عبيدة. شلون صرت؟ أشر لي أبو عبيدة، أشر لي. شلون صرت؟ هاي سلامتك طرش 100%. هاي ماشي الحال، بسمع ممتازة. الحمد لله. مبروك ما اجاك. عايدة ما شاء الله 2، سبقت الكل. اثنين ببطن واحد. لكن بطل. امتى رح ترجع على الخدمة؟ خلي المرأة، أنا مالي علاقة، هي بتسمينه. أنا بسمي الولد على اسم أبي ظافر. ألف مبروك. ألف مبروك. مو منيح الأكل، بجيب لي من برا أي شيء آكله، ما عم آكل. أبو عبيدة منقذ حياتي. أبو عبيدة شوي ديري بالك. ارتاحي. عبيدة حبيبي، عود. ارتاحي. اي على مهلك. بس على بالك. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. حبيبي انت روح، انا بدي ضل هون هالكم يوم. والله العظيم لا تحلفي، بدي ضل عندك، ان قلتي ايه وان قلتي لا. شو بدك تلعيني يعني؟ لا أعوذ بالله، هذا البيت بيتك. والله أنت بحسبة أختي والدكتور بحسبة أخوي. والله الأهل ما يوقفون معي مثل الوقفة. طيب انا عم عاملك مثل اختي، لا تعامليني مثل الغريبه. أنا لازم روح على العيادة، وبكرة بيجي بطمن عليكي. أرجوكي ديري بالك على حالك. معقول يا دكتور؟ بلد طويلة عريضة ما فيها 10 حاضنات. شكون ذنبي وشكون ذنب ابني؟ شكون يا الله؟ طولي بالك هيفاء، هي إرادة رب العالمين. لا إله إلا الله. بكرة وأنا جاي بكمل الأوراق. شو كان بدكم تسموه للولد؟ ما رح أسميه، أبوي بيسميه. بس حرام هيك بضل بالبراد. ما رح أدفنه، أبوه هو اللي بيدفنه. لازم هلال يشوف ابنه، لازم نشوفه. لا حول ولا قوة إلا بالله. عن إذنكم. الله معك حبيبي، مع السلامة. طولي بالك هيفاء. طمنا سيدي، شو الوضع؟ اليوم تحرك الجيش المصري الثالث، بس للأسف بعد فوات الأوان. بعد ما فاقوا الإسرائيليين واستكملوا استدعاء الاحتياط وانتظم الجسر الجوي مع أمريكا. والنتيجة شو سيدي؟ للأسف دمر للمصريين بيوم واحد أكثر من 200 دبابة، والجنود على الأرض بوضع أسوأ من الأسرى. ليش في شيء أسوأ من الأسرى سيدي؟ شبه الأسرى. أسيرك ملزم الطعمية وتشربه، بس إسا 45,000 جندي محاصرين بسيناء، يا يموتون من القصف يا يموتون من الجوع والعطش. للأسف سيدي، دود الخل منه فيه. نحن العرب طول عمرنا هيك. العرب خط أحمر، ها؟
سيدي بس هذا بيضل نقاش. وإذا قلت لك وصلت مساندة عربية مساندة عربية 1000 2000 وزيد عليهم 18,000 جندي عراقي وأكثر من 300 دبابة و100 طيارة، وصلتنا مساعدة من الإمارات والسعودية والمغرب. عن جد سيدي؟ إيه عن جد. سجلناه ووفيناه. شكون سميته؟ سام. كنت أريد أثبت ذكر الحرب. شو هاد؟ يعني لو اجينا بدل فطور رمضان فطور عادي من قريبه ما كان احسن؟ سلم ايديكي يا مدام. الله يسلمك يا رب. بس انت هيك ضربتي لنا الشحوم، هون الاسيديري وهون السكر وهون الضغط. هيفا عن جد معذبة حالك كثير. ولو يعني حموية وديرية واجتمعوا، شو تريدون؟ ياكلون بسكوت مثلا؟ بشرفك. هلا لو اجتك وحده مثل ماري انطوانيت وطلبت منك تاكل بسكويت بدل ما تغمس وتسقسق ايديك للكواع بالسمن، بربك ما بتعمل ثوره؟ ثورة يا رجل، الثورة بدها تخطيط وطولة بال، فورا إعدام وبعدين حيثيات إدانة. شفتي عدل الرفاق؟ اول شيء الحكم بعدين التحقيق. بيطلع لهم بعد حرب تشرين هالانتصار يجب ما قبله. عم تحكي عن جد ولا بعدنا بالمجازي؟ لا والله عم بحكي عن جد. يا ستي مثل ما بدك رح سلم معك. الانتصار يجب ما قبله. هلا أنت لوين بدك توصل؟ يا حبيبي أنا عم بقول إنه هذا الشعب لازم يتعبر له عن الشكر وينعطى له دور، ولا نحن المواطنين ما لنا حصة بالنصر؟ طيب ومين قال إنه هذا الدور لازم ينعطى؟ ممكن الناس تبادر وتقوم به. مزبوط، هيك لازم أعمل. طيب شو ناوي تعمل؟ بدي أعمل خطوة صغيرة على قدي. لا منين على قدك حبيبي، الخطوة أصغر منك بكتير. بدون ما أعرف شكون هي، طالما إلها علاقة بالشأن العام فهي مهمة وضرورية بغض النظر عن حجمها. عليك نور. ناوي رشح حالي لانتخابات نقابة الأطباء. هون بحماه؟ طبعا هون بحما، لكن بالحي اللاتيني. وممكن تنجح. أنت مو شيوعي؟ لا أنا يساري. إيه على بركة الله. عندك شي طبيب مجند نسرح لك إيه ما بالدعاية والدعم الانتخابي؟ شايفة؟ بلشت الواسطة. تفضل حبيبي، أكلتك المفضلة. شكون يا جماعة ما بديتوا أكل؟ يلا يلا. عم نستناكي. الله تسوون عمري، يلا بلشوا. هيفاء وين عبيدة؟ والله عبيدة يوم عن يوم حالته تزيد، صار انطواء كثير، بحب يقعد لحاله. ما أخذتوا على الشام؟ والله قصرنا. شفت اجت الحرب وقبلها استنفار. ان شاء الله قريبا نسافر. إن شاء الله. تفضلوا تفضلوا. واضح من التقرير انه اذنه اليمين خالصة. شوف حكيم، هو عنيد عسكري، بجوز ما يرضى يركب السماعة بسهولة، نركب له اياها غصبا عنه. تكرم. احترامي سيدي. شو وضعه؟ مظبوط سيدي، ما عم يسمع. خليه يفوت. حاضر.
احترامي سيدي. عم يعلى صوته لأنه ما عم يسمع. ركب له اياها. حاضر. انا ما بركب سماعة. خال، اذنك اليمين خالصة. إذا ما ركبنا السماعة بإذنك اليسار كمان الثانية بتخلص، يعني بتصير أطرش. ما كتير واضح كلامك خال، ما عم اسمع مزبوط، بس بفهم منك إنه بدك يعني ركب هي سماعة. أنا ما بدي أركب سماعة. سعيد، أمرك ركب له إياها. عم تسمعني؟ صوتك عالي خال. سامعني؟ عم اسمعك. يعطيك العافية دكتور. الله يعافيك. تفضل خال، عود عود. ليش ما كنت بدك تركب السماعة؟ معقول يا خال، معقول ركب سماعة؟ ولا كان يصير مسخرة قدام عناصري؟ هي قصة العناصر رح نخلص منها، رح انقلك على الأمن.